لو شفت واحده بتزل في طليقها ابو اولادها برؤيه الاولاد هتتصرف ازاي؟ يلا يا مليك بابا مش هيجي معايا. بس على فكره ما عنديش موضوع، انا عايز اقعد معاه شويه. انت الرؤيه بتاعتك ساعه واحده بس، اكتر من كده ما تطلبش. الصدمة الليلة السابعة إلا ربع بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.